تصوروا انه في مكان منتشر حول العالم الناس بتزوره لحتى تنقطع عن التواصل وتمتنع عن الكلام لمدة 10 أيام. ممكن أحد يقول عادي، حطني بأي مكان حلو مع إنترنت وشوية تسالي وأنا بقعد لك شهر. بس هذا المركز ما في نت، وممنوع إدخال أي نوع من التكنولوجيا أو الكتب أو حتى التدوين. المطلوب أنه نعمل تأمل لمدة 10 ساعات يوميا. ليش الناس بتروح بمزاجها وبقرارها على مكان لحتى تنعزل عن العالم؟ جربتها بمركز هون بالإمارات براس الخيمة، ورح أخبركم شو تعلمت وكيف كانت تجربتي. حضروا مشروبكم المفضل، حتكون قصة مميزة ما شفت كتير مصادر عربية عم تحكي عنها. حخبركم تفاصيل أكتر شو صار هنيك وتجربتي الشخصية، وكمان نصائح لأي حدا حابب يعمل هاي التجربة. معنى الفيباسانا الحرفي هي رؤية الأشياء على حقيقتها. نحن بحياتنا وبطريقة غير واعية ممكن نستخدم بعض الطرق لحتى نهرب من مشاعرنا أو أفكارنا بدون ما نحلها أو نتشافى منها. ممكن نستخدم الأكل، الموبايل، الحكي مع العالم، الرياضة المفرطة، حتى الأشياء اللي ممكن هي تبان من برا إنها إيجابية ممكن تكون واحدة من وسائل الهروب. هدف الفيباسانا إنه نحاول نوصل قدر الإمكان لحالة من التوازن ونراقب الوعي. هاي الحالة بتخلينا انه نكون متوازنين مع عالمنا الحالي، وكمان اذا في افكار مدفونة قديمة ممكن تطلع على السطح، تخف او تختفي. ممكن الافكار الموجودة المدفونة فينا تخوفنا شوي انه نطلعها على السطح، بس لانه منكون بحالة تأمل فما بيكون عنا تعلق مفرط او كراهية كتير ناحيتها، حتى ما بيصير نشعر بأي مشاعر سلبية على التأمل اللي نحن عم نعمله. يعني إذا سرحنا شوي ما بيصير نحس إنه بضيق أو نحكم على حالنا، بكل سهولة نجيب الوعي على نفسنا ونكمل بالتأمل. وكان مرفوض إنه نبدأ التأمل بأي توقعات مسبقة. يعني أنا ما فيني أقول والله مبارح كان التأمل كتير ممتاز يلا اليوم حيكون كمان ممتاز مثل مبارح، أو والله أنا سمعت فلان حس مشاعر كتير حلوة بالتأمل يلا أنا حروح على التأمل وبدي أحس بنفس المشاعر. هذا نوع من التعلق المفرط اللي ممكن يطلعنا من حالة التوازن. ولهذا السبب كانوا يمنعوا المشتركين إنه يحكوا مع بعض علشان تجاربهم ما تأثر على بعض، وكمان كانوا يوفروا الأكل والمسكن لحتى يكون تركيزنا 100% ناحية تمارين التأمل. في أكثر من طريقة للتأمل. أتوقع أكثر طريقة منتشرة حاليا هي التأمل الإرشادي، إنه بيكون مثلا حدا عم يقول لك تخيل شلال، تخيل سيارة مثلا، أو تخيل جسمك بهالطريقة. الفيباسانا بدون كلام وبدون توجيه، تركيزنا على الداخل وعلى المشاعر اللي عم نحس فيها. حتى اليوغا ممنوعة والرياضة ممنوعة. ممكن نحن بس نرجع على الغرفة نعمل شوية تمارين تمدد علشان نريح جسمنا شوي. ممكن نحن بالاستراحة مثلا نمشي شوي بالساحة بهدوء. بس بقاعة التأمل أي رياضة، أي يوغا، أي تمارين تنفس عنيفة ممنوعة. أي صوت قوي أو حكي أو إشارات ممنوعة، علشان ما نزعج زملائنا المشتركين أو نلفت نظرهم. بس ملاحظة صغيرة لأنه وصلتني على الانستغرام وممكن حدا يسأل عن هذا الشيء. الفيباسانا هي تمارين فكرية عقلية هدفها أنه تقوي الوعي. لا هي دين ولا هي طائفة ولا هي صلاة ولا طقس روحاني، وأكيد ما بتغني عن الصلاة أو العلاج النفسي. المكان تنعمل الفيباسانا بأماكن محددة ومخصصة للفيباسانا ومنتشرة حول العالم. تفاصيل أكثر عن هي الأمكنة، بتوقيت الدورات كلها موجودة على الموقع. أنا عملتها هون بالإمارات باستراحة معروفة اسمها عين خت موجودة براس الخيمة. كانت عبارة عن شاليهات، مساحة هيك بين الشاليهات، وكمان حديقة صغيرة، وكمان عاملين منطقة فقط للأكل، قاعة للطعام، كنت بدي أقول مطعم. وكمان مقسمة قسم كامل للنساء وقسم كامل للرجال. يعني حتى المتزوجين اللي ممكن يروحوا لهنيك بنفس الوقت حينفصلوا، لأنه الدقس بقس كان ممنوع، حتى الدقس بقس الفردي كان ممنوع. الدورة هي 10 أيام، بس كنا لازم نوصل بالليلة اللي قبلها، ليلة التسجيل بيسموها اليوم صفر، علشان نسجل يعطونا بعض الإرشادات. ونحن كمان إذا عنا أي أسئلة كان مسموح أنه نحكي بهذا اليوم. المتطوعين موجودين بكل مكان، بس كمان مو مسموح أنه نحكي مع المتطوعين. طب أنا إذا احتجت شيء شو أعمل؟ في رزمة من الأوراق موجودة بقاعة الأكل نكتب عليها مين نحن، كم رقم الغرفة، والشيء اللي نحن محتاجينه. مثلا احتاج حبة وجع راس مثلا، انا مثلا لما وصلت تذكرت انه ماني جايب معجون اسنان، كتبت لهم بدي معجون اسنان وجابوا لي. اللبس كان مطلوب منا انه نلبس لبس بسيط ومريح. الكت او الشورت كانوا ممنوعين. الاكل كان واصل مرحله يعني مو طيب، مو لذيذ، او ماي جاد. يعني انا كنت جدا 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 مستمتع، لانه اكل هندي نباتي بسيط ومو حار. يعني واخيرا تحقق حلمي تبع انه صرت اكل اكل هندي مو حار ومليان شطه. حسب ما فهمت انه هن بيمنعوا الاكل الحار والشطه والكافيين، لانه هي ممكن تعمل تغييرات بالجسم، وهي التغييرات نحن نفكرها جاي من التامل وهي جاي من الاكل. فما كان في قهوه، المشروب الوحيد كان فيه مي
وشاي بالحليب. الاكل النباتي اللي كان موجود هناك كان فيجيتيريان مش فيجن، يعني بعض المنتجات كان فيها حليب بقر او بعض الاكلات يكون فيها زبادي او لبن. اوف كورس حكيت لهم اني انا فيجن، معقول انا اروح على مكان وما احكي لهم اني انا فيجن؟ كانوا جدا متعاونين، واصلا كان عندهم كروت صغيره بتشير على اي اكل بيكون فيه البان او جلوتين. هلا النباتي ممكن ياكل جلوتين، بس يعني كانوا مهتمين بالناس اللي ممكن تكون عندهم حاجات خاصه بالاكل. اصح تذكرت انه بوقت التسجيل سالونا اذا اي حدا عم ياخذ اي نوع من الادويه، كنا لازم نحكي لهم عن هاي الأدوية، يمكن إلى اعتبارات تانية ما بعرف. كم سعر الدورة؟ الفيباسانا ماشي على التبرعات، فنحن وجودنا بهاي الدورة جاي من تبرعات الناس اللي اجت قبلنا، فنحن ممكن نروح ناكل ونشرب وكل شيء مجانا. باليوم الأخير بيقولوا لنا إذا نحن ممكن نعطي أي تبرعات، بس ما بيفرضوا علينا أي رقم، والأساتذة والمتطوعين ما بياخدوا أي شيء. حتى المتطوعين هن عبارة عن طلاب قدامى، يعني الواحد لما بيخلص هدول ال10 أيام بصير اسمه طالب قديم، ممكن يقدم على دورة تانية ال10 أيام تانيين أو يقدم كمتطوع. وأتوقع هي شغلة حلوة إني أنا دخلت بدون ما أدفع، لأنه إذا دخلت وأنا دافع ممكن أصير أقرشها براسي وأصير أعتبرها مثل خدمة أو فندق أو منتجع ترفيهي. بس وجودي بهذا المكان بشكل مجاني نزل لي الأنا لتحت وخلاني أحس بشعور حلو من الامتنان والزهد. حسب بحثي إنه اكتشفت إنه ما في بالوطن العربي كله أي مركز فاتح حاليا ليقدم دورة الفيباسانا إلا بالإمارات. فأي حدا حابب ياخد هاي الدورة أو مثلا يسافر إجازة ويحط الفيباسانا بالنص، نصيحة سجل قبل بوقت، لأنه ممكن تأكيد التسجيل ياخد شهر شهرين حسب الضغط على كل مركز. طيب حس حالي إني عطيت انطباع انه هذا سجن، بس هو مو سجن، بس هي قوانين إلنا ولمصلحتنا علشان نقدر نركز بتمارين التأمل. الجلوس الطويل 10 ساعات يوميا بوضعيات محددة كان جدا متعب ومؤلم، فهني كانوا يوفروا مخدات، وكان في مثلا اذا بدنا ناخذ مخدات زياده كان موجوده بقاعده التامل، وكمان في بعض الاشخاص جابوا لهم كرسي لانه حدا حابب يقعد على كرسي، او مثلا يعني مثل هيك قاعده لحتى يسند ظهره. الطلاب القدامى اللي راحوا على الفيباسانا حكوا لي انه ممكن هاي السنده ما تكون متوفره للكل، فانا اشتريت كرسي موجود بينحط على الارض وخلوني ادخله على قاعده التامل، وصار التامل تبعي مقسوم بين المخده بدون سند الظهر وبين هذا الكرسي المريح. الجدول اليومي طول هال10 ايام منفيق الساعه 4، منجهز حالنا ومنروح على قاعدة التأمل الساعة 4:30، منضل عم نعمل تأمل للساعة 6:30، بيبلش تقديم الفطور واستراحة للساعة 8. من 8 ل 11 في جلسات تأمل منوعة. هلا أحيانا كانت جلسات تأمل حرة، إنه ممكن إذا نحن حبينا نطلع نشرب مي أو نطلع ونرجع كان مسموح، بس في بعض الجلسات كان المعلم يقولنا لا اقعدوا، هي الساعة كتير مهمة، في درس، في شيء مهم. هذا الجدول كان موزع بكل مكان، وكمان كان في مقولات هيك كانت تنحط على لوح كبير بخارج قاعة التأمل. الغداء الساعة 11 الصبح، بنروح نتغدى وبنرتاح للساعة 1. من 1 ل5 كمان جلسات تأمل منوعة. الساعة 5 بيعطونا وجبة خفيفة وهي آخر وجبة باليوم، وعندنا استراحة لل6. من 6 ل9 كمان جلسات تأمل مقسمة، تأمل، درس فيديو يومي، بعدين ساعة تأمل بالأخير. والساعة 9 بيخلص الجدول، ممكن نحن نرجع على غرفتنا وننام، أو ممكن نمشي شوي بالساحة على راحتنا. فمجموع ساعات التأمل يوميا هي 10 ساعات. بعرف انه هذا الرقم ممكن يبين ضخم كتير، بس صدقوني انا رحت لهناك وما كنت بعرف اعمل تأمل غير 10 دقائق بس. ما بعرف كيف، لانه موجودين بمجموعة عم يعملوا نفس هاي الشيء، نحن بنكون نفسيا مجهزين حالنا لهي التمارين، يعني مرق الوقت. لو كان الجو حلو كانت ممكن التمشاية برا تكون اجمل، بس يعني الوضع كان حلو. طيب كيف كانت تجربتي خلال هاي ال10 ايام؟ أنا لما رحت كنت مرعوب من فكرة إنه ما رح أحكي لمدة 10 أيام، يعني هاي الفكرة كانت يعني حافرة بمخي كتير. وحتى لما بحكي للناس على الفيباسانا أول ردة فعل بتكون هي عن إنه ما رح نقدر نحكي وعن السكوت، بس بالواقع السكوت كان من أسهل الأشياء اللي كانت هنيك. يمكن لأنه أنا كنت مثلا متعود أنه أقضي مثلا يوم بالأسبوع لحالي، ويمكن بهاي الجائحة تعودنا أنه ما نحكي كتير، بس عم نحكي بالموبايل وعلى الزوم. ما بعرف يعني حتى لما عطوني الموبايل كنت متوقع أنه رح أفتح الموبايل وأقضي ساعات، يعني فتحته يمكن ربع ساعة، أكيد كم تليفون، بعت كم مسج هيك وقعدت عادي. وكنت متوقع أنه بعد ما أرجع من الفيباسانا يقل كلامي أو تختلف طريقة تعبيري عن حالي. ما بعرف، يمكن اول يومين ما كنت حابب احكي عن موضوع الفيباسانا لانه كنت شبعان منه، بس يعني يومين 3 وركلجت. واحدة من الشغلات اللي تفاجأت فيها انه من اول يوم انا صرت اصحى الساعة 4، مع انه انا زمان كنت اصحى 7 مثلا. الفترة الاخيرة ما بعرف كنت اصحى تقريبا 8، بيوم الليلة صرت اصحى الساعة 4.
هلا يمكن لانه كنا نرجع الساعه 9 على الغرفه اللي ما فيها اي شيء، لا تلفزيون لا كمبيوتر لا انترنت لا كتاب لا شيء نعمله، فانا بالنسبه لي كنت ارجع نام 9 وربع 9 ونص بالكتير. في شغله كتير مهمه لازم تنتبهوا لها، انه حاليا انا عم بحكي لكم عن تجربتي انا. اي حدا حابب يروح على الفيباسانا ينسى ابراهيم وينسى هذا الفيديو ويروح بدون اي توقعات، لانه كل شيء موجود هنيك، مرتبين كتير، كل الارشادات الموجوده، اذا احتجتوا اسئله بتقدروا تحكم على الاستاذ مره باليوم والامور تمام. يعني ماني حابب احكي شيء تروحوا انتم تقولوا ابراهيم حكى لنا. اجاني سؤال على الانستغرام، هل تعبت من التفكير؟ سؤال كتير حلو، والاجابه هي ايه. يعني تقريبا نص الايام كانت تمر عادي، اروح على التامل، ارجع، احاول قدر الامكان التزم بالتمارين، يعني الوضع يكون طبيعي نوعا ما، او يكون في تحديات بسيطه. بس النص الثاني كنت امر بحاله غريبه جدا من الانزعاج الغريب جدا ما له اي سبب. يعني فجاه اصير اتنرفز واعصب على اي حركه او على اي همسه او تنفس بتصير بقاعه التامل. بس نحن يعني بالاخير 15 مشترك، يعني اكيد واحد حيغير قاعدته، حيتنفس، حيحك، يعني اي شيء. وكنت اشكيله للاستاذ وكان يحكي لي انه هي سنكارات قديمه. السنكارات هي ردات فعل او رتمات بتصير بشكل غير واعي وبشكل اوتوماتيكي، ممكن صارت معنا من زمان وكنا نحن بحاجتها، او ممكن صدمات معينة او مشاعر قديمة وظلت عايشة معنا لحد الان. هاي المشاعر كانت شبه طبيعية، شبه متوقعة، وكان هدفنا ان نضل قاعدين ونلتزم بالتأمل لحتى هاي السنكارات تطلع وتختفي. يمكن انا محظوظ اني عملتها بهاي الفترة، لانه العدد المشتركين كان محدود، فكان في مساحة كتير كبيرة بين المشترك والتاني. وكمان سؤال كتير مهم، هل ممكن نحن نعمل الفيباسانا بالبيت؟ الجواب هو لا. حسب ما قرأت بالموقع انه لازم الواحد يخلص 3 جلسات من 10 ايام لحتى يقدر يرتب جلسة فيباسانا واحدة بالبيت. وهي اصلا التجربة مو كتير سهلة، فكتير مهم انه بالبداية انه يكون يعني معنا حدا نحكي معه، نشكي له، يفسر لنا بعض الاشياء. طيب بعد هالمعمعة الطويلة هي شو تعلمت؟ هل كانت هيك انه شعور حلو، تجربة جديدة من التأمل وكذا، وخف تأثيرها بعد ما طلعت؟ اول شيء تعلمت اني اعمل تامل، وصرت اعملها لحالي، وصرت اعملها بشكل اكبر من زمان. هلا ممكن تقنيات التامل الثانيه ممكن تكون مفيده، بس هي الفيباسانا شبكت معي بشكل كتير كبير. كمان صرت اصحى بكير. هلا انا مو من الناس اللي بضغط على حالي انه اصحى الساعه 4 او 5، ولا بحس انه هذا هو الحل الوحيد او الرئيسي او الكبير اللي ممكن ياثر على النشاط والانتاجيه باليوم. أنا بحب أشبع نوم، بحب أخذ كمية كافية 7 ساعات يوميا من النوم، بغض النظر إذا فقت 6 ولا 7 ولا 8. بس يعني كمان فكرة إنه أصحى بكير شوي 5 ونص 6، فكرة إنه أخلص كم شغلة، أروح أتمشى أو أعمل رياضة أو أرتب شوي حواليني قبل ما يبدأ يومي، كمان كان هذا شعور حلو. وكمان تعلمت شغلة كتير مهمة عن نفسي. باليوم السادس عملت التأمل الصباحي، كان الوضع طبيعي. رجعت لأعمل التأمل الظهر، ما بعرف شو صار لي، حسيت بثقل كتير كبير بكل جسمي، يعني يدوب كنت قادر أقعد، حتى الكرسي ما كان شايلني. حطيت إيدي على ركبي وضليت قاعد على هي الجلسة هيك لمدة 3 ساعات، وجاني هيك شعور مقرف وغريب ما بعرف منين كان جاي، مثل نومة الظهر الطويلة البشعة على 10 أضعاف. كمان شكيت للأستاذ وقال لي هي ممكن سنكرات قديمة، وهذا شعور متوقع أنه تصير وأنت عم تعمل تأمل. اللي تعلمته أنه مجموعة المشاعر اللي اجتني بهذا الوقت تجيني أصلا من زمان، وبتجيني على فترات طويلة، بس ما كانت تجيني ب3 ساعات. الفكرة أنه صرت انفصل عنها بشكل أكبر وما صدقه، وصرت حتى لو هاي المشاعر السلبية خربت يومي ما كتير اقسى على حالي وقول يا الله خرب يومي من كذا وكذا وكذا، وما قدرت اعمل الاشياء اللي بدي اعملها. وكمان راحت من بالي هيك فكرة عامة كانت مزروعة جوا مخي، انه هدول الناس اللي بيتأملوا هدول الناس بعاد انا مستحيل اوصل لمرحلتهم، او هن دايما كلامهم هادي وهن دايما عقلانيين ومستحيل ينزعجوا من اي شيء. لا، الشخص اللي بيتأمل هو شخص طبيعي جدا، ممكن يعصب ويتضايق ويمر بكل المشاعر الطبيعية، بس الفائدة انه بصير عندنا وعي اكبر. نور عزوني بيقول انه الوعي هو الفترة بين الفعل وردة الفعل، واتوقع الفيباسانا هي واحدة من الادوات اللي ساعدتني بهذا الموضوع. نصائح للتجهيز للفيباسانا: اول شيء بتمنى يعني انه نعطي هاي التقنية شوية وقت، هي مانا مريحة، وانا بعذر اي شخص ممكن يترك. وفعلا في واحد من المشتركين ترك، هو كان قاعد جنبي بقاعة الأكل بس أنا ما انتبهت عليه. في واحد حكى لي باليوم الأخير إنه هو كان يراقبنا كلنا، حكى لي إنه هذا الشخص اللي ترك باليوم الثاني ترك الأكل من إيده، حط إيده هيك على الكرسي، طلع حواليه، وبعدين كمل أكله وطلع وما رجع. كنا عم نحكي عن القصة بشكل عام، ما كنا عم نحكم عليه بشكل سلبي، لأنه ممكن هو يرجع بعدين ويعمل التأمل وتشبك معه بشكل أكبر منه. رح أحط لكم بصندوق الوصف لائحة بالأشياء اللي أخذتها،
ممكن تساعدكم. أكتر شيء ساعدني هي الساعة الإلكترونية، لأنه أول شيء صرت أحط أكتر من منبه طول اليوم. هو كانوا مسموح إنه ناخد معنا منبه لجوا الغرفة، بس أتوقع فكرة كتير صعبة إنه كل ساعتين ثلاثة بدي أغير المنبه علشان يصحيني أو علشان ينبهني إنه في جلسة تأمل. هذا كل شيء صار بالساعة، وكمان الساعة فيها مثل إضاءة كمان كانت تساعدني بالليل. ومهم إنكم تقرأوا كل الإرشادات اللي بيبعتوها. طيب سؤال، أنا عربي وما بعرف أحكي إنجليزي، هل ممكن انتمي لهي الدورة؟ أول شيء التسجيل كان بالإنجليزي، والأشياء اللي كانوا يبعتوا لنا إياها كمان بالإنجليزي، والأستاذ كان يحكي هندي وإنجليزي، ولكن الدروس كانت تنحط على موبايل، كانوا يعطونا موبايل وسماعات لحتى نسمع الدروس باللغة العربية، ولغة عربية متقنة جدا وحلوة. فممكن إذا أنت رايح مع صديق بيحكي عربي وممكن يترجم الحكي مع الأستاذ، ممكن إذا في متطوع عربي هنيك ممكن يساعد كمان بالترجمة، أو إذا أنت محتاج أي شيء كمان ممكن يترجم لك. أنا كنت كتير محظوظ إني قدرت أخدم شخص عربي كان معنا وساعدته بالترجمة والحكي مع الأستاذ. هذا كان الفيديو لليوم، بتمنى يكون عجبكم، وبتمنى إني فرجيتكم هيك نوع جديد، حركة جديدة بالحياة يمكن ما كتير موجودة باللغة العربية، أو يمكن شجعتكم لحتى أنتوا تاخدوا كمان هاي الخطوة. أسئلتكم، السبسكرايب، اللايك، الشير، كل هالحبشتكلات هاي. بشوفكم بفيديو ثاني. سلام.